السلام عليكم. ايه رأيكم في العلبة الحلوة دي؟ شايفين جمال الورد مع ريزن؟ الصراحة انا بموت في الوردة دي مع ريزن، وعملت منها افكار كتير معاكم. لو عجبتكم العلبة وحابين تشوفوا طريقة عملها والقالب اللي اشتغلت منه كل التفاصيل وحطيت الورد امتى وكده، تابعوا معايا الفيديو من اوله لاخره. معاكم تسبيح، وده فيديو ريزن جديد. يلا بينا نبدأ. ايه الحاجات اللي احنا هنحتاجها؟ وطبعا اهم حاجة واول حاجة الريزن، وده نوع الريزن اللي انا بوفره لكم. لو انتم مقيمين في قطر اقدر اوفر لكم الريزن دوت. كمان هيكون معانا القالب بتاع العلبة دي، والقالب دوت انا جايباه من علي اكسبريس، وريته لكم قبل كده في فيديو مشتريات علي اكسبريس، وهحط لكم اللينك بتاعه تحت تقدروا تتواصلوا مع المتجر وتجيبوه. كمان هيبقى معانا كوبايات بلاستيك والميزان والهوت ارجان وكمان التورش وكمان ورق الذهب. وشايفين الورد الجميل دوت؟ الورد ده يا جماعة انا جايباه بيستخدم اساسا في الاكل، في الحلويات وكده، فانا جبته من سوق واقف للناس الموجودين هنا في قطر. هنبدأ نوزن الرزن بتاعنا. اول حاجة بيبقى الميزان مقفول، نحط عليه الكوباية فاضية، وبعدين تفتحوا الميزان، تحطوا الرزن، تقفلوا الميزان تاني وتفتحوه، تحطوا الهاردنر. ناس بتسألني انا ما بقولش النسب علشان مش كل الانواع زي بعض، كل نوع رزن وعنده النسبة الخاصة بيه، فلما تيجوا تشتروا لازم تعرفوا النسبة الخاصة بيكم. هنقلب الرزن، مهم جدا تقلبوه بشويش في اتجاه واحد تقريبا بتاع 3 دقايق كده، لغاية ما كل الدنيا تبقى شفافة وحلوة. لو عندكم بابلز ممكن تسيبوه 3-4 دقايق البابلز بتاعته تهدى، او بالتورش او تعملوا له حمام ميه دافيه خفيفه، هتلاقوا البابلز هديت. انا هنا ممكن يكون عندي بابلز شوية، بس انا من وجهة نظري مع الورد والورق الذهب فما اهتمتش قوي بالبابلز. يمكن لو كنت اهتمت اكتر كان ممكن يبقى الشكل اعلى كمان. اللي انا عملته جبت ورق الذهب وحطيته وقلبته، وجبت الورد وفتفته وقلبته معاه. بصوا، ممكن يكون انا محتاجة طبعا رأيكم، ان انا متهيألي ان العلبة طلعت زيادة شوية. لو كنت قللت ورق الذهب والورد عن كده كان ممكن يبقى شكل العلبة اعلى. يعني انا الصراحة الغطا عجبني موت، يعني انا الغطا بتاع العلبة احلى حاجة عجباني. فممكن يكون لو كان الازازة كلها او العلبة كلها اهدى في الورد والورق الذهب كان ممكن يبقى شكلها اشيك، بس انا عجبتني جدا. شايفين اللي انا عملته؟ بعد ما خلطتهم مع بعض هبدأ اصب. حاولوا تصبوا من اتجاه واحد عشان نمنع ان يبقى فيه مثلا فراغات او الهواء يدخل او كده. انا بس بدأت اوزع علشان حاولوا تهزوا القالب سنة او كده عشان تطمنوا ان الريزن نزل في القالب من تحت خالص، علشان انتوا طبعا متخيلين ان دي هتطلع ازازة والغطا هيركب وبيلف. والصراحة انا اتفاجئت. بس القالب بصوا بقى يعني بصوا اللقطات دي انا عجباني جدا. انا عن نفسي بما ان انا بحب الريزن ممكن اقعد اتفرج على ناس بس قاعدين يصبوا ريزن واتفرج على المنظر دوت. فانا الصراحه عجبني قوي. حطيت 3-4 وردات حقيقيين كاملين مش متفتفتين، يدوا كمان معانا منظر. وجيت في النص طبعا قعدت احط شفاف علشان املى، واحاول اقلل الكثافه اللي انا عملتها من ورق الذهب والورد، لان انا حسيتها طبعا. عيب القالب دوت انه بياخد ريزن كتير جدا. يعني بصوا يا جماعه، العلبه دي واخده مني 300 جرام ريزن، زيها زي صينيه. طب ما انا كنت اعمل صينيه بقى. انا اشتريت القالب، وزي ما انتوا عارفين ان انا جبته بالغلط. انا كنت فاكراه ازازه صغيره، فوجئت ان هو حجمه كبير، ما خدتش بالي من المقاسات اللي كانت مكتوبه عليه. فبالتالي كان لازم اشتغله لان انا جبته، وكنت وعداكم ان انا هعمل لكم شغل بالقوالب اللي جبناها جديده، فعشان كده اشتغلته معاكم. وارد ان انا اعمل لكم بيه شغل تاني قدام بتكنيكس الوان تانية. ربنا يسهل. عايزه منكم كمان افكار يا جماعه، العلبه دي او الازازه دي تعمل بيها ايه؟ يعني انا اللي جه في مخي ان ممكن يتحط فيها ودانات او يتحط فيها حاجات، عارفين القطن بتاع الميك اب كده. مش عارفة ممكن يتعمل بيها ايه تاني. لو حد عنده اقتراح معين على اساس ان انا مثلا اعرضها عندي في الجروب للبيع على ان هي بتستخدم لايه بقى. عارفين فكرت كمان ان عارفين الاويل الزيت العطري بيبقوا حاطين فيه عصيان كده. يعني بصوا انا بفكر، لسه فكرت ان انا احط فيه كمان شمعة. بس شمعة كهرباء، مش كهرباء سوري، شمعة بطارية. ادت منظر، بس انا عايزة استخدام للعلبة نفسها علشان خاطر اعرضها للبيع. فلو حد عنده اي فكرة ياريت تفيدوني.
اللي انا عملته ان انا سبت اخر حته في القالب الكبير اللي هي القاعده، سبتها لما الريزن اللي تحت ينشف شويه، وبدات اصب في الغطا نفسه وبحركه علشان ينزل. خدوا بالكم من حاجه، تقريبا العلبه اللي هي القالب بتاع العلبه نفسها تقريبا في مثلا بتاع 250 جرام ريزن. فطبعا حاجه معروفه ان يا جماعه ما يبقى فيه ريزن كتير في كوبايه واحده او في مكان واحد بيسخن بسرعه وبيتصلب بسرعه، وعشان كده ده اللي حصل. القالب كان سخن لان الريزن تفاعل طبعا، لان الكميه دي محطوطه في قالب واحد ضيق، عكس ما يبقى مفرود على صينيه، غير ما يبقى موجود في كوبايه او موجود في قالب واحد ضيق كده. فطبعا قدرت اشتغل بعد كده على طول، غير ان الريزن بتاعي اساسا سريع يعني. خلاص، بصوا انا فكرت ان انا احط الورد دوت على الوش وهيدي منظر حلو جدا، وده اكتر حاجه عجبتني. عايزه اقول لكم ان الغطا دوت انا سعيده بيه قوي يعني. الغطا شكله حلو جدا، وممكن حتى اقعد افكر ان الغطا ده انا ممكن اعمل منه استخدامات ايه للقالب نفسه الصغير. يمكن صعب قوي ان انا اشتغل القالب ده كله وهي زي ما انتوا يعني فاهمين ان هي ممكن ما تتباعش بسهوله، او مش اي حد يعني هيفكر يستخدمها. بس انا اوعدكم ان انا هعمل لكم افكار تحفه من القالب دوت، واوعدكم ان انا هطلع من القالب الكبير بتاع العلبه علبه صغيره. هي يعني الفكره لسه طاقه في دماغي دلوقتي وانا بسجل لكم الفيديو، فان شاء الله استنوا الفيديو دوت. هعمل لكم علبه صغيره وهتشوفوا انا هعملها ازاي. يعني احنا متعودين اساسا القالب ما يقعدش معانا وانا هستخدم القالب استخدام واحد، لا انا هطلع منه استخدامات كتير ان شاء الله. شايفين اللي انا بعمله؟ انا باخد الورده وبدخلها جوه الريزن علشان اضمن ان الريزن هيدخل في كل الاوراق بتاعتها وكده، فلما تبقى فوق وتصلب هتبقى الورده دي قويه ما تتكسرش ابدا، عشان مش اي ضغطه بقى الورده تتفتفت. علشان كده لازم تضمنوا ان الريزن غطاها من فوق ومن جوه ومن الجناب ومن كل حاجه. افضل طريقه غرزوها هي غطسوها نفسها في الريزن وبعدين ارجعوا حطوها وحطوا كمان فوقيها ريزن. زي ما انتوا شايفين انا حطيت الريزن وظبطته وظبطت الورد بتاعي، وكمان هحط ورديه كده في النص عشان يبقى شكله حلو. انا مستنيه يا جماعه كلكم تقولوا لي افكار العلبه دي نستخدمها في ايه. هل مثلا نحط فيها كريم؟ طب مش عارفه نحط فيها ايه. انا ما لقيتش حاجه غير الودانيه الصراحه او القطن بتاع الميك اب، فاللي عنده فكرة تانية يقولها لي. ولو انتوا اول مرة تشوفوا قناتي فاهلا بيكم في قناتي، هتستمتعوا جدا بفيديوهات الريزن والاختراعات والابتكارات اللي انا بحب اعملها، وان انا بحاول القالب استخدمه بكذا حاجة واخد منه جزء احطه في حتة تانية وكده. فياريت تتفرجوا على كل فيديوهات القناة، تنزلوا تحت بسرعة تعملوا سبسكرايب وتشجعوا القناة وتشجعوني وتدعموني عشان اقدر اكمل واعمل لكم فيديوهات اكتر. اعملوا سبسكرايب، واللي لسه مشتركش مستنيين ايه؟ يلا بسرعه سبسكرايب وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد على اختيار كل يا جماعه لازم. شايفين هنا انا فكرت ان انا اعمل القاعده بتاعه العلبه ورد مفرفت كتير، بس كان نفسي ان انا اكون قللت ورق الذهب والورد في بقيه الازازه او بقيه العلبه علشان الموضوع ده يبان. بس مش مشكلة، انتوا عارفين احنا دايما بنجرب، وانا على طول دايما ممكن اطلع لكم اخطائي علشان اللي هيعمل منكم التجربة دي ياخد باله منها وما يخسرش حاجة. وفي الاخر هو مفيش حاجة بتخسر، والصراحة العلبة انا مبسوطة بيها جدا، بس زي ما قلت لكم عايزة افكر استخدمها في ايه بس يعني. خلاص شايفين انا اهو حطيته وهعمل عليه بالتوش، وهطمن بس على موضوع البابلز ان الدنيا تمام. بصوا انا بصور لكم بقى من قريب وكده عشان نشوف الشكل. يعني الغطا هابلني صراحه، معرفش انا بحب الورده دي جدا، يعني انا عملتها لكم في كذا فيديو ممكن تبقوا تتفرجوا عليه. تعالوا بقى نعمل دي مولدنج ونفك القالب ونشوف الجمال يعني. بصوا شكله، يعني الغطا دوت والله انا هفكر في اختراع بس من الغطا، من قالب الغطا. يعني قالب الغطا طبعا ما خدش مننا كتير، الكارثه كلها في العلبه الكبيره دي يعني. بصوا قالب الغطا، وبعدين جماله يا جماعة ان هو فيه البرمة دي. فلا انا هعمل لكم علبة صغيرة قريب جدا واستنوني يعني. خلاص بصوا هنفك العلبة. حتة صغيرة قوي من القالب لزقت بس ما قصرتش، الحمد لله فكيتها لقيتها تمام، ولا القالب اتأثر ولا القطعة نفسها اتأثرت. ايوه هي الحتة دي شفتوها.
وانتوا قاعدين بقى كده تسلوا اعملوا لي لايك، اعملوا لي لايك طيب على كمية الريزن اللي انا استخدمتها دي، اعملوا لي لايك وكومنت حلو كده منكم وفكرة لاستخدام العلبة. لو انتوا عندكم العلبة دي هتستخدموها في ايه ولا هتسيبوها منظر؟ والله فكرت برضو ان هي تتحط منظر كده، وقع منها الورد والغطا محطوط بالورد زي الصورة اللي انا حطاها بره. حاساها شكلها حلو. وجهة نظر بقى طبعا. بصوا طلوع القالب كان فيه صعوبة شوية عشان اعرف اطلع الجزئية اللي في النص، بس عادي طبعا بيطلع. يعني انا قعدت ابرمها كده جوه شوية علشان اعرف اطلع. مهم جدا يا جماعة ان قبل ما تفكوا القالب ده بالذات تكونوا متأكدين ان الحاجة اتصلبت معاكم، علشان خاطر تخيلوا لو هو لسه طري بقى وفعصناه وبسطمنا وباظ خلاص هيبقى انتهى الشغل يعني. على الرغم من ان هو اخد مني ريزن كتير فوق ما انا تخيلت، بس الصراحة انا استمتعت جدا بالتجربة وانبسطت جدا. القالب يشد ان انتوا تشتغلوا فيه وممكن تطلعوا منه افكار حلوة قوي، بس لو كانوا يصغروه شوية. بس انا اوعدكم ان انا هعمل لكم منه افكار تانية، وهوريكم ازاي من نفس القالب دوت هطلع علبة حجمها اصغر. وممكن كمان افكر استغل القالب بتاع الغطا ده في ايه. كل الحاجات دي هتعرفوها معايا لو انتوا اشتركتوا في القناة، فعلتوا الجرس على اختيار كل عشان ما يفوتكمش اي فكرة من الافكار المجنونة اللي انا بقعد اعملها. وما تنسوش تعملوا لي لايك وكومنت حلو من عندكم، وتفرجوا على الفيديوهات اللي هتظهر لكم على الجناب. لو عندكم اسئلة اكتبوها لي. سلام عليكم.